نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: وكلا وعد الله الحسنى. لو تريدون أن ترون العظمة لأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم فكونوا لحظة مع سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. بعد الحمد والثناء، أيها الإخوة المستمعون وحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم من أهم الموضوعات، وهو عن الاحترام المتبادل لسيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وآل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم. سيد الرئيس، كان هناك احترام كبير بين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وآل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم. كان الاحترام المتبادل بينهم بلا حدود، وقد كان أيضا هناك شفقة وود متبادل فيما بينهم. أحيانا ترى عين الناظر أن الجنازة للسيدة طيبة طاهرة فاطمة رضي الله تعالى عنها، ولكن بحضور أسد الله وحسنين كريمين قام أبو بكر الصديق لإمامتها. أحيانا يقاس الاحترام المتبادل أن سيدنا حسن رضي الله تعالى عنه يرى يلعب على الطريق، وأن أفضل البشر بعد الأنبياء سيدنا أبا بكر الصديق كان يحمله على كتفيه، وكان يقوله تعظيما: فداك أبي وأمي وأنت شبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم. نعم، هؤلاء الأشخاص الذين احترموا بعضهم البعض، وكانت هذه الشخصيات تحد احترام كبير لبعضها البعض. أن جيل الرسول الكريم، هذه الزهرة المضية التي نشأت في بيت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كان حبها واحترامها وتقديرها لسيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه مثالا يقتدى بهم. لم يحترمه نفسها فحسب، بل طلبت احترام من الناس أن يحبون معه. وقال سيدنا إمام زين العابدين: عليكم بحب أبا بكر الصديق، إذا جاء أي حمل فهو على رقبتي. وقال سيدنا إمام زين العابدين: عليكم بحب أبا بكر الصديق، إذا جاء أي حمل فهو على رقبتي. ولو تريدون أن ترون العظمة لأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم فانظر إلى حادثة الإمام باقر عندما سئل عنه: هل أنت تنادي أبا بكر بالصديق؟ فأجاب: نعم إنه صديق، نعم إنه صديق، نعم إنه صديق. أيها السادة، أن أعبر عن الاحترام والمودة الموجودة بين هؤلاء الأشخاص، فقد كان سيدنا أبو بكر الصديق يترك مكانه احتراما لأهل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم. كان الاحترام المتبادل أن سيدنا أبا بكر الصديق كان ينزل عن الحصان مع مراعاة الأدب. القضاة المحترمون، كانت كرامة عظيمة أن تزوج السيدة أم فروة بنت قاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق من سيدنا محمد بن علي بن حسين. المستمعون الكرام، كان هناك ود ومحبة شديدة بين هذه الشخصيات، فقد كان سيدنا أبو بكر الصديق نصح سيدنا عليا لنكاح السيدة فاطمة، وعهد سيدنا أبو بكر الصديق بمسؤولية شراء الأصناف اللازمة لزواج السيدة فاطمة. أيها الإخوة، من كل هذه الآثار يتضح أن هؤلاء الناس لديهم احترام متبادل. شكرا لكل السامعين وحضور الكرام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.